السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو ده النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الناس اللي عندها مشاكل في مشاكل المناعة، الأوتو إميون ديزيز كلها، يعني كلهم مشتركين في كام حاجة مع بعض كده، الكرون، هاشيموتو، روماتويد، في كام حاجة مشتركين فيها. فهنحكي قبل ما نحكي الفيديو، هيكون الفيديو جاي ان شاء الله هنتكلم بالديتيلز عن الاكل بتاعهم. بس خلينا نعمل شوبينج مع بعض، نشوف ايه اللي ممكن يشتروه كده يعني تشوفوه بعينيكم، عشان انا بحس انه الكلام كده لما بنحكي بالصور بيكون كتير اقرب. اول حاجة طبعا الفاكهة، كل انواع الفاكهة، العصائر بتاعتها رائعة. لو اللي عندهم المشكلة في الامعاء او القولون، العصير هيكون يعني عصير في الجوسر بتاعت العصير اللي هي بتخلي الفايبر لوحده وبتطلع لي العصير بس، ده بيكون كتير افيد لهم، عشان خاطر الامتصاص بيبقى صعب عندهم. طبعا وكل ما كانت الحاجه اورجانيك هتبقى احسن كتير. يلا بسم الله. طبعا الاكل الرو اللي ربنا خلقه من غير ما يتعرض لاي حراره ولا طبخ، هو اللي كتير بيفيد في كل الامراض. هنا الحاجات السبراوتد بقى، كل حاجة متزرعة. طبعا احنا مش لازم نشتريها ابدا، احنا ممكن نزرع في البيت اللي احنا عاوزينه. كل الحاجات اللي مزرعة دي فيها فيتامينات عالية جدا جدا، وانزيمات، فيها المعادن، فيها كل حاجة ممكن تتحط على طبق السلطة، رائعة. شوية زيت زيتون، يبقى انا عندي كل اللي انا عاوزاه. ده الويت جراس، اللي هو الزرعة بتاعة القمح، طبعا قبل ما يبقى فيه جلوتين وقبل ما يبقى فيه اي مشكلة. طبعا كل اللي عندهم مشاكل جهاز المناعة يبعدوا عن كل حاجة طبعا ليها علاقة بالقمح، وليها علاقة لا قمح ولا ديري برودكت، اللي هي منتجات الألبان كلها. هنشوف بقى ازاي نعمل عصاير، اللي مهمة قوي. انا عاوزة اعمل عصير الاوراق الخضراء اللي دايما نقول عليه، للناس اللي عندها اي مشاكل في الكبد، عاوزة تعمل ديتوكس للكبد، للدم، اللي عندها مشاكل امراض المناعة كلها. خلينا نشوف بقى عصير الاوراق الخضراء. هنا مثلا طبعا كل واحد اللي متوفر في بلده، يعني مش لازم تدوروا على حاجة مش موجودة عندكم وتتعبوا نفسكم، اللي متوفر وموجود، والموسم بتاعها مهم قوي كمان، رائع يعني. وكل اللي انا عاوزاه طبعا، اللي هيقدر يجيب اورجانيك يبقى حلو قوي، اللي هيقدر يزرع حاجاته يبقى روعة، اللي مش هيقدر بيغسلها فيري جود ويتوكل على الله. هنا مثلا اللي عايشين بقى في امريكا، ادي التشارد اللي هو زي السلق ده بكل انواعه، في النوع الاخضر مع احمر، كل الحاجات دي بنعملها عصير. كل دي انواع السلق، حاجة كده فظيعة. بيدخل معانا كمان اعمله في العصير البقدونس. لو انا عندي بقدونس الموسم بتاعه موجود ومتوفر بعمله. بقدونس العادي طبعا الاورجانيك احسن. كزبره الخضراء، اوراق الخضراء حلوه قوي. الرادش اللي هو الفجل بيدخل معانا، ممكن احطه في العصير، احط واحده معاهم. الاوراق السبانخ يفضل انها تبقى اورجانيك، لانها من المحاصيل اللي بتترش قوي. لو ما عنديش السبانخ يبقى مش لازم، مش سبانخ يعني، ممكن استغنى عنها بحاجه تانية. هنا الكيل ده برضو من الحاجات الحلوه قوي بكل انواعه، ده الاخضر منه، وده الكيل اللي هو على احمر، كلهم حلوين. ممكن تعملوه تشيبس كمان زي ما قلنا كده، بيبقى طعمه حلو قوي. ممكن تحطوه على السلطه، وممكن يتحط في العصير. اللي رائع كمان السيلري، اللي هو الكرفس، اللي عنده نوع الكرفس ده حلو قوي. النوع التاني اللي موجود في مصر العادي اللي هو معظمه اوراق برضو كويس قوي. السيلري ده كمان حلو قوي ان انا احطه، والكابج نفس الكلام وكل انواعه.
الكرنب. كل ده كيل، كل دي انواع الكيل. هجيب جزر، اي جزر، الجزر المتوفر في السوق عندنا، ويكون الموسم بتاعه نفس الكلام. لو اللي هيقدر يجيب الاورجانيك يبقى حلو قوي، لان الجزر عباره عن روت، هو جذور، فبيمص من التربه كتير، لو في اي مبيدات بيمصها كتير. فلو جبنا الاورجانيك يبقى حلو جدا، سبيشالي لما يكون حد عيان يبقى مهم قوي يكون اورجانيك. هنيجي بقى للبنجر. انا ما اعرفش، هو دايما عندهم البنجر اللي احنا متعودين عليه، بيقول لي هيجي بكره، ما عندهوش النهارده، بس ده نوع من انواع البنجر على اورنج كده، كله ماشي حاله. ده البنجر العادي. البنجر من الحاجات المهمه قوي اللي انا احطها معايا في العصير برضو. طبعا هم هيقللوا اكل البروتين الحيواني بكل انواعه، اللحمه، الفراخ، كل ده هيتقلل، فممكن يعوضوه بالمشروم، قليل من المشروم، لان ده فيه بروتين عالي قوي، بروتين نباتي، واي نوع مشروم متوفر. وفي الاخر يعني كل واحد، يعني مش كل الناس بيظبط معاها نفس الحاجه، دي حقيقه. حتى لو عندهم نفس المرض، في ناس هيتعبها ده وما يتعبهاش ده، فاللي بيحس ان الحاجه دي ظبطت معاه بيكمل فيها. لو ضايقته، حتى لو الدكتور بتاعه نفسه قال له لا دي حلوه، لا ما يكملش فيها. دي كل انواع المشروم اهي. انا كنت عاوزه اروح على الاعشاب الخضراء، انا مش عارفه نقلوها دي كمان فين. هنا بقى من الحاجات الحلوه قوي، خصوصا لو كان كرون ديزيز، اللي هي اللي بيكون الاوتو اميون في الامعاء، وبيكون في التهاب امعاء. الحلو قوي قوي البطاطا بكل انواعها، اي نوع بطاطا طبعا لو اورجانيك تبقى رائعه وحلوه قوي. بعملها عصير، بطاطا عصير، جميله جدا. مره عصير، مره اشوي بطاطا واخدها كوجبه، يعني الصبح احط عليها ممكن اي نوع من النص عشان تبقى فيها بروتين كمان عالي. دي من الحاجات الكويسه قوي اللي هتفيدني كتير قوي. كمان حلو قوي الصبار الالوفيرا، بس انا مش عارفه هو فين دلوقتي. بيتعمل عصير برضو، بيفيد كويس جدا. لما الاقيه بقى اصوره لكم ان شاء الله مره واحده كده. يلا ان شاء الله الفيديو ده القصير دوت يكون فاتكم، واشوفكم فيديو تاني، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.